الحمد لله الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعين به ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ونستفتحه بالذي هو خير من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله نحب من عباده الرحمن فالراحمون يرحمهم الرحمن ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقضى على الضلالة والجهالة صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين تعاملوا بالرحمة فيما بينهم أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أما بعد ففي كتاب الإسلام الخالد يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله
إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. أخي الموحد بالله، لقد توقف فضيلة الشيخ إمام وخطيب هذا المسجد في الجمعة الماضية عند موت عبد الله والد الحبيب في أثناء سفره إلى بلاد الشام، وقبل أن تلف إليه آمنة بشرى أمرها، ولكن مشيناها خطا كتبت علينا، ومن كتبت عليه خطا مشاها، ومن كانت منيته بأرض فليس يموت بأرض سواها. مات والد الحبيب في أثناء سفره، فهل غير موته مجريات القدر؟ هل امتنع الرزق عن محمد؟ هل امتنع الرزق عن محمد؟ كلا والله. إذا كان والد الحبيب قد مات فرب محمد حي باقي لا يموت، وحدوا الحي الذي لا يموت. ومضت الأيام كعادتها، وفي ليلة صفت سماؤها وطاب هواؤها وسكن طيرها، ولد رسول الله وحبيب الله، ولد باعث الأمم وحافظ الهمم ومطهر الذمم، ولد سيد الوجود وأشرف مولود وخير موجود، ولد من جاء بالعدل ونطق بالصدق وقال الحق ودعا إلى الخير، ولد الهدى تجلى مولد الهادي، وعمت بشائره البوادي والخصابة، وأحدث للبرية من وهب يدا بيضاء طوقت الرقابة، لقد ولدت وحداجا منيرا كما تلد السماوات الشهابا، فقام على سماء البيت نورا يضيء جبال مكة والنقابة. ولد الحبيب. من أجل ذلك وجب على المسلمين في جميع مشارق الأرض ومغاربها بأن يحتفلوا بيوم مولد الحبيب وبالشهر الذي ولد فيه الحبيب. صلوا وسلموا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. وما ذلك إلا لأن رسول الله كان رحمة للعالمين،
رحيما بكل شيء. كان الرسول رحيما بالأطفال، وها هو ذا رسول الله جلس يوما مع الصحابة يشرح صدور الصحابة بالقرآن ويزكي نفوس الصحابة بالفضيلة، حتى جاءه الحسن ابن علي. وكان الحسن طفلا صغيرا، وما أن شاهده الرسول حتى أشار إليه بيده، فجاءه الحسن، وهنا طوق الرسول عليه بذراعيه، ثم قرب الرسول فمه الشريف من فم الحسن وقبله قبلة أبوية من قلبه الرحيم، قبله قبلة أبوية من قلبه الرحيم. وكان يجلس في وسط الصحابة الأقرع بن حابس الذي شده هذا الموقف العاطفي، فما لبث إلا أن قال متعجبا: والله يا رسول الله إن لي 10 من الأولاد ما قبلت واحدا منهم إلى يومنا هذا. اسمع يا موحد بالله فماذا قال له الرسول. وقال له الرسول: من لا يرحم لا يرحم. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما أردت قلبك الكبير الذي كان يجيش بالمعاني الإنسانية وكان ينبض بأرق العواطف وأنبل المشاعر التي انبسطت حتى اتسعت للإنسانية كلها على نحو أكده القرآن الكريم في قوله: وما أرسلناك يا محمد إلا رحمة للعالمين. كان الرسول يمحدون بالله رحيما بالأطفال. وقف الرسول ذات يوم يصلي وأخذ يقرأ السورة الطويلة من القرآن في خشوع ومناجاة، وفجأة يسمع بكاء طفل صغير كانت أمه تصلي خلف الرسول في آخر الصفوف، فما كان من الحبيب إلا أن أنهى الصلاة على عجل. عندما سمع الطفل يبكي أنهى الرسول الصلاة على عجل، مضحيا بفرصته الطاهرة وقرة عينه في الصلاة رحمة بهذا الطفل وخشية أن تفتتن به أمه. كان الرسول صلى الله عليه وسلم رحيما بكل شيء. كان الرسول رحيما بالفقراء ورحيما بالمساكين، وكان رحيما بالمرضى والضعفاء. كان يجلس معهم وكان يتودد إليهم وكان يشاركهم في أطراف
يحشره يوم القيامة في زمرتهم وفي جماعتهم. أليس هو القائل في حديث ما معناه: اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا أي متواضعا واحشرني في زمرة المساكين أي المتواضعين. كان الحبيب يا موحدون بالله صلوا على رسول الله. كان الحبيب رحيما أيضا بالنساء. كان رحيما بالنساء. أوليس هو القائل في حديث ما معناه: استوصوا بالنساء خيرا فإن المرأة خلقت من ضلع وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا. نعم وأنت نعم. رحل النساء رحل الرسول النساء بعد أن كن ضائعات في المجتمع لا كرامة لهن ولا حق محفوظ لهن، بعد أن كن مثل السلع التي تباع وتشترى في الأسواق. رحم الرسول النساء بعد أن كن يدفن في التراب وهن صغيرات ويطرحن على الزنا فتيات بالغات. فلما جاء الرسول رحم النساء من هذا العذاب ورد إليهن اعتبارهن وحفظ لهن كرامتهن وأوجب علينا نحن رجال حسن معاشرتهن. أوليس هو القائل في آخر حياته وفي آخر الخطبة: لا الله الله في نسائكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله فاستوصوا بالنساء خيرا. فإذا ما أردنا يا موحد بالله أن نحتفل حقا بمولد رسول الله فلنتذكر هذه الأخلاق الكريمة وأن نتدارس هذه الأخلاق الكريمة شبرا بشبر وذراعا بذراع. فإن تولوا فقل حسبي الله. يقول صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ويقول صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. ويقول: التائب من الذنب من لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. اللهم ارحمنا فإنك بنا واحد ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا مولانا فيما جرت به المقادير. أستغفر الله العظيم من كل ذنب وخطيئة أستغفر الله العظيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. فإذا ما أردنا أن نحتفل حقا بمولد رسول الله
وبهذه الذكرى الكريمة التي لا تغيب عنا في يوم من الأيام، فيجب علينا أن نتخلق بأخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم في معاملته وفي عقله وفي صدقه وفي رحمته للأطفال ورحمته للفقراء والمساكين ورحمته للنساء ورحمته حتى بالحيوان. كان رحيما أيضا حتى بالحيوان. أوليس هو القائل في حديث ما معناه إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته أي سكينة، وليحد أحدكم شفرته. كان الرسول صلى الله عليه وسلم رحيما بكل شيء، ويجب علينا أن نتخلق بأخلاق الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن نعمل بكتاب الله، وأن نتمسك بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما ذلك إلا لأن رسول الله كان رحمة للعالمين. ولقد صدق الحق إذ يقول في كتابه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. عباد الله، اعلموا بأن الله سبحانه وتعالى صلى على نبيه قديما، وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما جلالا للقدر النبي وتعظيما ورفعة للمصلين وتكريما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تدع لنا جميعا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم انصرنا على أعدائنا، اللهم انصرنا على أعدائنا، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم خذهم أرض عزيز مقتدر يا رب العالمين. عباد الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا